بسم الله الرحمن الرحيم. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله. ما شاء الله. हेलो हाँ إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما شاء الله. بارك الله بارك الله. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. मुजाहिद भाई की आंखें भी टिकी टिकी रहेगी उस पर. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. ما شاء الله. واتبعت ملة آبائي
إبراهيم وإسحاق ويعقوب واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله. بارك الله ما شاء الله ما شاء الله.